طابة بالصحن تربح مصاري، اما طابة بالصفط تضرب الثاني. يلا. ان شاء الله انا افوز المصاري يا رب. Yes، يلا. ضلي عم تاكلي ضربات. انا اول تحدي بخسر كثير. لا، ضربتين، معلش. لا، انت ضربتي مرتين، الحمد لله. كنت ربحت المصاري. اي. الحمد لله. لحظة، صرت اقوي الضربة، لازم اهديها انا. ايوه هيك. افتحي، افتحي ايدك، افتحي ايدك، افتحي ايدك. انا يلا. أي. ما بدي على ايدك، انا بدي على راسك. لا، ما هي محسوبة، لا هيك ما بيصير، لازم تضرب على الارض بعدين تروح. هاي ما هي محسوبة، ما هي محسوبة. هيك المحسوبة حبيبتي، شفتيها؟ هاي المحسوبة. يلا صاروا يمنعونا. بلا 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 بلا. لا. أي. لا، مو على الوجه، على الراس هديل. ما دخل، انا بضرب كيف ما بدي. مشيت مشي، مشيت مشي. اي. يلا. انت عم تضربي بايدك، هي ما عم تضرب بها، عم تضرب بايدها على كتفي. هلا هدفي صار على الصحن. طيب انت اضربي على الصحن وانا بضرب على الصفط، مشان شو يصير؟ انت بتاكلي قتل واستني المصاري ما رح تربحيهم. والله حرامات. بس عم ما كملت كلمتي.